الله يجازيك. قعدت لنا على الكبشه. لا جا داود السوق يا خويا، عينك ما تسوقش، خرج من السوق. ما تركبش على الكبش يا خالد. non، بعد لهيه، هذا السوق خرج من السوق، هذا ود السوق، هو واقف normal. السوق normal وكف وما تركبش على الاخر. او نركب يا خويا، نركب ما كان ما دخله، هذا ود السوق، هذا ود السوق يا خويا، ونطلع لهنا ونركب. هذا 7 ملايين. ها تصرا الحلفوته انت هذا مكتيني وتهضر كنتي هكذا حين تكسل دريسكين تكسل تكسل، ما كان ما دخلك، ما كان ما دخلك ديالي هذا. روح اركب. انا في السوق او في السوق، ما تمسنيش، ما توشينيش، ما توشينيش، ما توشينيش يا حبيبي، ما توشينيش.